عليكم بخير، إن شاء الله تكونوا قاع بخير. اليوم جيت لكم بلي برودوي اللي نستعملهم أنا بيرسونيلمون وذلك على طلبا لمشتركة عندي في القناة. قالت لي واش تستعملي كوم برودوي، من تشري ابخي نقول لك من نشري، نبي لك كاع لو ماغازان اللي نشري بيه. الحاجه الاولى راح نبدا بلي شوفو. كونسيرنون لي شوفو، انا عندي دي شوفو غرا، دروك راني في بروبليم تاع لا شوت دي شوفو. افون كنت نستعمل هكا فريكتوس، بصح ماشي هذا، كنت نستعمل فريكتوس فير بور لي راسين غراس لي زيكستريميتي سيش. هذا ماشي تاعي، تاع ما ميغ. بون هو شباب، انا الشامبوان اللي كان عندي في الفير، فريكتوس في الفير، القرعه تاعه فير ميم، وفيه ابري شامبو ما فيش لو ماسك. هذا فريكتوس كاين اللي فيهم ماسك وكاين اللي فيهم ابري شامبو. باغ اكزومبل هذا فيه لابري شامبو شباب، هو بالبزاف. هذا باغ اكزومبل فيه لو بار دو كاريتي اي 3 ويل، ويل داموند، ويل دو ماكاداميا نورمالمون، ويل دو جوجوبا. فوالا سي سا. هذا بور لي شيفو تري سيك اي فريزي، يعطي نيوتريسيون لي شيفو، يولو سوبل، وفيه لو ماسك تاعه. Alors, concernant le prix تاع le shampoing 45. Même l'après-shampoing c'est 45. Le masque c'est 75 000. انا كيما قلت لكم راني نعاني من لاشيت دو شوفو، سيتو زعما رانا في لو شونجمون دو سيزون اي تو، راني سوفري من لاشيت. بور لو مومون راني نستعمل هذا بترول. ما قدش نقول لكم اسكو مليح اسكو ماشي مليح، هو ديجا اونتي شيت، يعني راني عاده اون سيمين ملي بديت نستعمله، يعني ريزولتا راه عاده ما بانتش معايا. الوغ بالنسبه للجل دوش دروك راني ندير هذا تاع نيفيا. يعني نيفيا معروف بلي جل دوش شباب تاعها، ميم هذا شباب ريحته شابه تاني. بور لو بري والله ما راني عاقلاش على لو بري تاعه، يعني غير سمحولي. الوغ هذا لو شامبوان شريته 35 تاع بترول اونتي شوت. الوغ دابا غادي نروح لي غوماج. لي غوماج هذا كملي شاولا، بغيت نخلي لكم التيوب تاع باربارا وغولد، اللي مانيفيك شباب بزاف. هو ديجا تاع رومان، يعني شباب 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 بالبزاف. يعني هاد لو بوتي تيوب هذا كنت نشريه 75 000، دروك راه 85. انا كمل لي مالوغوزمون، وعلى بالي بلي باغي نعاود نشري منه باسكو شباب وخرج لي غايه. ميم غير هاد لو تيوب الصغير كان يقعد لي بالبزاف، كان يقعد لي واحد 2 موا يدمي. دروك راني نستعمل هذا تاع كاليديرم تاع الخيار تاني شباب غوماج. انا لو غوماج نستعمله 2 فوا بار سيمين، ولا فان سيمين يعني في الويكاند ندير مقشر، من بعدها ندير لكم لو سوان تاوعي اللي نديره في لا سيمين. يعني ندير بمقشرات طبيعيه، وبعدها ندير لكم اون سيونس عليهم. هذا شريته 30 000. ما نو ميم با دبالي 25 ولا 30. لي بخي انا شويه ما نعقلش غايه. الوغ غادي نروح هاد لا مارك تاع فينيس، يعني منتوج البلادي، وراني نشجع في المنتوج بلاد. خرج لي شباب هذا اوميسيلير، سي ان ديماكيون شباب بالبزاف، يعني يعطيهم الصحه فينيس اللي اخترعوا لنا هذا الاوميسيلير. ماشي غالي بزاف، يدير غير 35. كاين اللي يبيعه 30، كاين اللي يبيعه 32، انا شريته 35000. يعني سي ان ديماكيون كاع تاع لو فيزاج، ماشي غير تاع لي زيو، تاع لو فيزاج كومبلي وشباب. اللي مانيفيك، ما يزيدش الوجه، ما يخليش لي تراس تاع المكياج. انا بيرسونيلمون خرج لي غايه. الوغ دروك بور لو جيل نيتوايون تاع لو فيزاج تاع لو بور تو لي جور، انا كان عندي كالكو بوطون في وجهي، راني نستعمل هذا تاع فينيس اكني كونترول شباب تاني، خرج لي غايه. هذا ميم بيه بلا كريم تاعه، هو ديجا انتي اكني. هاد لي جيل نيتوايون تاع فينيس هم كاينين بزاف، كاين تاع بور لا بو غراس، بور لا بو سيش، يعني راهم متعددين. ميم لو بري تاعهم صافا ماشي غالي بزاف.
هذا ما فيه لا كريم تاعه. الوغ هو شيتها 30 ميل ولا كريم تاعه شيتها تاني 30 ميل، جاتني بيناتهم 60 ميل. هذا يجي معاه لا كومبانيون تاعه لا كريم، الاخرين ما فيهمش اون كريم. جتاني لا كريم شابه ما تنشفش الوجه اي تو. بوغ لو فيزاج تاني راني نستعمل هاد لا كريم تاع نيفيا، سي اون كريم نوريسونت. فوالا بلي هاد بالكم، فوالا هاد دوك راه يبان كريم نوريسونت. يدها من الليل انايا تاني شريتها 35 ميل. الوغ ديدورون راني ندير هادي اوي بلو، فيهم بزاف لي كولور وكاع لي كولور شابين. يعني انا ديجا باش خيرت هاد لو بلو يعني استغرقت وقت كبير. شريتها نورمالمون 40، نورمالمون 40 يا 38 ميل يا 40 ميل. بور لو كور راني نستعمل هذا تاع اوريفلام، ستان لي دو كور تاني شباب يرطب لو كور وريحته تاني عليه مانيفيك شابه. لو بري ما قادش نقول لكم لو بري باسكو فريمون مانيش عارفه على لو بري تاعه اكزاكت. الوغ هنايا بوغ لي بيي راني نستعمل هادي تاع لينيتال، شريتها من عند فارماسي سوان دو لا بو اي دي بيي. هذه ما مليحه اللي عندهم مسمار، اللي عندهم ضبيحه، اللي عندهم ليكزيما، يعني شابه. شريتها بوغ لو بري شريتها 200 دينار ديجا، لو بري راه عاد فيها افيشي. عندها تكستور تاع فازلين، دي فوا كي ما نستعملهاش نستعمل هاد لا فازلين. يعني هي كاع لي فازلين ملاح، وانا نبغي فازلين تكون عندي ديسپوني في الدار. الوغ حاجه واحده اخرى بوغ لي مان راني نستعمل هادي تاع ازمالي. هادي شريتها من بوسي كنت فاكونس تماك، وشريتها لي ما يعرفش بوسي سي اون بلاج في لا ولايه تلمسان. كنت تماك تفوت لي فاكونس تاعي، كانوا دايرين اون فوار كانوا كاينين تماك سوريين، شريتها عليهم. الوغ رطبت لي ديغايا مليحه شابه، ميم لا بوتي كبيره. هادي نورمالمون شريتها نورمالمون الكبيره كاع دي 75، هادي نورمالمون شريتها 35 بيان 40 زعما جو مورابيل با بيان في لو بري. شريتها من الصيف الوغ ما نقدش نعقل بيان على لو بري. السيك بوغ لو مومون راني ندير هذا تاع نخطه شباب، ريحته شابه، شريته 35 ميل. انا بوغ لو مومون راني ندير هذا، عجبني ميم ريحته شابه وينشف ايتو. دابا غادي نروح للميك اب. كونسيرنو الميك اب انا حاجه الاولى ما نستعملش بزاف ميك اب سيتو صباح. دوك راني ندير فيشي هاد ليكرون توتال. انا كاع مالغي الصيف لي 4 سيزون ندير ليكرون توتال، ونستعمل غير هادي فيشي، ما نبغيش تانتي، نبغيها هكا بيضه. هايلا شريتها نورمالمون شريتها 2000 دينار، شريتها 200 ميل نورمال من عند كوسميتيك، ما شريتهاش من عند فارماسي. فارماسي يدير 2500، كوسميتيك بحالي 2000 دينار. بوغ لو فون دو تان دي فوا نستعمل دي فوا نو، راني بوغ لو مومون عندي هذا نوت تو لي جور ندير فون دو تان. هنايا عندي هذا نوت شباب تاني، خرج لي غاية على لو تان تاعي. نورمالمون راه 1300 وكاين اللي يبيعه 1400، يعني 140 ou bien 130. انا ندير هذا نيميرو نورمالمون نيميرو 1، هذا يخرج لي على لو تان تاعي. كونسيرنون لونتي سيرن، لونتي سيرن عندي هذا تاع بورجوا، شوفها راه يبان لكم، فوالا دابا راه يبان. هذا شريته 75 ميل. تاني شباب يدير غاية على لي سيرن، il est magnifique، ما يديش قشور ولا حاجه. انا بوغ موا ما ديرلي لا قشور لا والو. بوغ لو ريسيل راني نستعمل هذا
هذا لي مانيفيك، يدير ان فوليوم ما ماشي غالي بزاف، يدير غير 25 وشباب، يعني خير من تشريو حاجه قاع تاع 100 كالك ولا غير هذا وشباب، ويدير ان فوليوم شباب. ان شاء الله اخواتي يكون عجبكم تاع الفيديو تاع اليوم، تكونوا استفدتوا منه. انتظروني في فيديو اخر ان شاء الله.